عليكم، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ حنا اليوم جيناكم بواحد الكيك ساهل. عندنا هنا المقادير: 4 البيضات، نص كاس الزيت، كاس درايبي، قبصه ديال الملح باش كنديروها مع البيض كتحيد الزفوريه، كاس ديال سنيده. هنا دايرين 3 الكيسان ديال الطحين، حنا نشوف واش ندخلوهم كاملين ولا لا. 3 الخمارات. بسم الله، نبداو. البيض نديرو معاه الملحه. بسم الله، نطربوه مزيان. ونضيفو عاوتاني سنيده، نطربوها هي والبيض مزيان. نديرو كاس درايبي، نص كاس الزيت، بعد ما نخلطوهم مزيان نضيفو الطحين شوية بشوية تنشوفو القياس ديالها. نديرو دابا الخمارات، درنا نص ديال الطحين، 3 ديال الخمارات ديال 8 غرام. نشوفو الطحين، نضيفوه شوية بشوية. انا ما دخلوليش 3 الكيسان كاملين، بقى منهم شوية. ها هو، هانتوما، ها هي. بعد ما درت لها الطحين نهزو يدينا هكا باش ما تدخلش فيها الهواء. على 180 نشعلو عليها من الفوق ومن التحت. ها هي من بعد ما طابت وجدات، كتجي زوينة واقتصادية. غنقطعو نشوفو معكم طريف، كتجي خفيفة. كتجي خفيفة، بالصحة والراحة. كنتمناو تجربوها.